السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من أخبار إيطاليا. الحلقة ديال 3 مارس. اليوم يا إخوان غنطرقوا لعدة مواضيع، من بينها الحالة الوبائية في المناطق الإيطالية، وغنشوفوا بالخصوص 3 مناطق اللي هي يا لومبارديا، البيمونتي والإيميليا رومانيا. غنشوفوا شنو قالوا الرؤساء الجهات ديال هاد الجهات يا اخوان، وكذلك البيمونتي اللي كيسد المدارس في الجهه ديالو. تقريبا اكثر ديال البروفينشات غتسد المدارس كاملين يا اخوان. وكذلك غنطرقوا الموضوع ديال المرسوم ديال الاعانات، الديكريتو سوستينيو اللي الحكومه الحاليه ديال دراغي كتوجد فيه. الاول مره الكوريالي ديال السيرة يا اخوان كيكتب واحد المقال مفصل، غنمشيو نطرقوا ليه وغنشرحوه نقطه نقطه باش تعرفوا، واخا حتى شي حاجه ماشي رسميه باش نكون واقعي معكم، ولكن على الاقل باش تعرفوا اش كتوجد الحكومه الايطاليه الحاليه. لذلك فقره غنيه بالمعلومات ان شاء الله. غنتكلموا فيها على البلوكو دي ليشنسياميتي، الكاس انتغراسيوني، البارتيتي ايفا، الشركات، وكذلك البونص بي سيتر، والعديد من الاشياء يا اخوان اللي كتخص المرسوم الماجي اللي هو فيه بزاف ديال الفلوس. بطبيعه الحال يا اخوان غنطرقوا كذلك الكاشباك اللي كثر عليه القيل والقال، واش غيحبسوه واش ما غيحبسوش. اليوم دوات في الراديو نائبه الوزير ديال الاقتصاد يا اخوان، وقالت بانه الكاشباك راه غيبقى، ولكن السوبر كاشباك غيطرا عليه تغيير مهم للغايه. غنطرق ليه في هذه الفقره، وغنطرقوا كذلك اللوتيريا ديال ليسكونتريني نسيناها، ولكن يا اخوان راها كاينه، وهذا الشهر راه كاينه القرعه الاولى. وغنطرقوا كذلك الحاله الوبائيه في ايطاليا وفي المغرب كيف ما العاده، واخا في ايطاليا اخوان الحالات كيرتفعوا، وخصوصا الضغط على الانعاش بدا كيزيد مؤخرا. وكيف ما العاده كنشكر جميع الناس اللي كتخلي لايك والتعاليق، والناس اللي ما مشتركاش في القناه اشتركوا يا اخوان باش تبقاو توصلوا بجديد اخبار ايطاليا ان شاء الله. في هذه الفقره يا اخوان غنطرقوا الاخبار ديال 3 الجهات اللي هي الجهه ديال لومبارديا، البيمونتي، ليميليا رومانيا، وزياده لسردينيا. بطبيعه الحال يا اخوان الاخبار غدا كتوصل بواحد السرعه كبيره للغايه، وبطبيعه الحال انا الوقيته اللي كنسجل كتكون اخبار لا كان شي جديد راه ان شاء الله غنعاود نسجل، ولكن الاخبار اللي كاينه لحدود الصعاب لانه الجهات غاده الحاله وكتصعب فيها. بطبيعه الحال هذا السيد راه بيرتولازو، اللي ما كيعرفوش يا اخوان هو الرئيس السابق ديال الوقايه المدنيه الايطاليه، وهذا السيد راه معروف عليه بالخدمه ومعروف ليه يعني سيد اللي عنده خبره وسيد اللي مجتهد. هذا السيد يا اخوان تم التعيين ديالو كمستشار من اجل الحمله ديال التلقيح في لومبارديا، وهذا احسن خيار ذات الجهه ديال لومبارديا. اختارت السيد اللي هو عنده خبره والسيد اللي معروف عليه الخدمه. بطبيعه الحال اليوم كان الاجتماع ديال جهه لومبارديا، وتكلم بيرتولازو قال بلا انه انا كتب لي بلا انه جميع الجهات في ايطاليا مخطا يعني سردينيا، جميع الجهات غاده بواحد الخطه سريعه نحو المنطقه الحمراء. لذلك كيتكلم على انه ربما المنطقه الحمراء تولي فيها لومبارديا من هنا الاثنين القادم. ولا شفنا الكوريري ديال سيرا يا اخوان تيكتب لنا بلا انه لومبارديا ان زونا روسا دالونيدي، ولكن هذا الشيء اخوان لحدود الساعه راه ماشي رسمي. وعلاش ماشي رسمي؟ حيت الارقام اللي غادي تشوف واش لومبارديا ولا جميع الجهات الالوان ديالها امتى غادي تبدل، الارقام كتخرج اليوم بومريجو ولا في العشيه كتخرج الارقام كيف ما قال بيرتولازو وكيف ما قالت المسؤول على الصحه في لومبارديا. غيوصلوا الارقام هذه العشيه غنشوفوها، وربما من هنا العشيه يقدروا يسدوا شي بلديات اخرى ولا يقدروا يسدوا شي بروفينشات اخرى. حيت بطبيعه الحال هذه الارقام اللي غتوصل هذه العشيه اخوان هي نفسها الارقام اللي المعهد العالي ديال الصحه واللجنه التقنيه والعلميه ديال الحكومه هي اللي كتعتمد عليها نهار الجمعه باش تحدد الالوان الجديده. لذلك الناس ديال لومبارديا غيشوفوا ريوسهم واش ديجا في المنطقه حمراء ولا لا من نهار الاثنين. بطبيعه الحال اخوان بيرتولازو قال لهم انا عارف بانه داك الشيء اللي داز على لومبارديا في الاشهر الماضيه كيخليها اكثر عرضه للخطر. وبطبيعه الحال تكلم على الجلبه كذلك، وقال لهم بلا انه الجلبه كان ممكن اننا نديروا احسن من هكا، وكان خاصنا نحضروا الجلبه اكثر، ولكن خاصنا نمشيو دابا لبروكسل يباطري بوني يعني نضربوا لهم في الطاوله باش يعني يفيقوا شويه. حيت بطبيعه الحال الخطا اللي دار الاتحاد الاوروبي يا اخوان هو ذاك الكونترات اللي بطبيعه الحال الشركات كتحترمهم. حيت مثلا قالوا لهم شوفوا غتسلمونا 20 مليون جلبه من هنايا ل 20 في شهر 3، والشركات كيعطيهم بشويه ومحتار من ديك الكونترا، مع العلم انه كاين دول اخرى اللي كتجري بسرعه اكبر من هكا. لذلك الاتحاد الاوروبي اللي كان كيسحب ليه راه داير كونترات زوين في الاول، لقى راسو بانه الكونترات اللي داير كلهم عامرين يعني بعراقيل وما عندوش من يدخل من الجهه القانونيه، حيت الشركات كتحترم ديك الكونترات بطبيعه الحال يا اخوان. وتكلم كذلك على الخريجين ديال الجامعه ديال الطب اللي حاليا كيتخصصوا واللي بطبيعه الحال كيرفضوا انهم يدقوا الجلبه للناس. قال لهم بيرتولازو في لومبارديا الا ما بغيتوش تدقوا بخاطركم غتدقوا بزمنكم، يعني تدقوا الجلبه للناس. حيت بطبيعه الحال هما تيقول لهم لا حنا ما بغيناش نديروا داك الشيء فولونتارياتو، ما بغيناش داك الشيء يعني يكون تبرعي، ولكن بغينا نتخلصوا حيت هذيك خدمه. بطبيعه الحال يا اخوان هما التعويضات اللي كياخذوا حاليا وهما تيقراو واحد البورصه ديال الاستوديو راه فيها 1800 اورو شهريا. لذلك راه ماشي زعما ما كياخذوا والو، في حين انه البيمونتي اخوان وعلى حساب ما كيكسبوا. وهذه الاخبار راه حاليا راه متضاربه. نمشيو نطرقوا اشنو قال الرئيس البرتو تشيريو اللي قال لهم حاليا عندنا باقي الاضواء ديال الخطر باقا ما شعلاتش.
حيت اصلا في السبيطارات وفي الانعاش باق ما وصلوش 30% في الانعاش وما وصلوش 40% في السبيطارات. لذلك بقى الحاله الوبائيه مزيانه شويه، ولكن في نفس الوقت قال يمكن نشوفوا بانه الحاله كترتفع بواحد الطريقه كبيره بزاف. لذلك على حسب ما غيتقرر هذه العشيه اخوان رسميا وحاليا راهم الجامعين على حساب عده الصحف هو انه المدارس غادي تسد في البروفينشات الاتيه اللي كاينين في تورينو، اللي كاينين في كونيو، اللي كاينه في فيرتشالي، وكذلك في فيربانو، كوزيو، اوسولا. بطبيعه الحال يا اخوان هذه المناطق غتسد فيهم المدرسه تماما على حساب التسريبات اللي كاينه حاليا، والاجتماع راه باقي ما سالاش. كذلك يا اخوان في البيمونتي كاين مدن اللي غتسد فيها المدارس ابتداء من البريما ميديا، يعني البريما ميديا غيقراو والسيكوندو والتيرسا في الدار والثانويات في الدار، اللي هما هي البروفينشات الاتيه: استي، اليساندريا، بيالا ونوفارا. بطبيعه الحال يا اخوان نتسناو هذا الشيء يولي رسمي غدا ان شاء الله، ولكن راه العديد من الصحف كتكلم عليه. في حين انه لإيميليا رومانيا يا اخوان بوناتشيني تكلم وقال بانه هاد القرارات ديال الاغلاق والقرارات ديال انك دير منطقه حمراء ومنطقه برتقاليه مشدده قرارات اللي هي صعيبه تاخذها، وخايب انك من بعد عام تجي تقول للناس خاصكم تسدوا مازال. قال لهم انا راه ماشي زعما كاين فرحان لهذا الشيء، ولكن راه عندي مسؤوليه واللي خاصني نحترمها. وقال بانه المؤسسات من الالزام عليها تقول الحق لجميع الناس. بطبيعه الحال هذه الجمله يا اخوان قال حتى الوزير ديال الصحه البارح في هذاك الاجتماع اللي قال بانه السياسيين خاصهم يقولوا الصراحه للشعب، حيت كاين واحد السياسي يا اخوان اللي كيدور تيقول لهم لا خاصنا نفتحوا، لا خاصنا نحلوا الريستورات في الليل، لا راه الطاليانيين عياو، وهذا الشيء راه في قله الاحترام الطاليانيين بقاو عين نسدوا. وبطبيعه الحال بحال ما عايقش بانه كانوا واحد السلاله جديده اللي كتشد في الدراري الصغار اللي كتدخل الناس للسبيطار، اللي يعني السرعه ديالها كبيره. هذوك الناس وهذا النوع ديال السياسيين ما خاصهمش يبقاو يكذبوا على الناس، وخاصهم يقولوا لهم الصراحه. وهذا الشيء اللي قال بوناتشيني. وكذلك قال لهم غادي نكون غير مسؤولين، قلت لكم امتى غادي نخرجوا من هذه الحاله اللي احنا فيها دابا حاليا. لذلك قال لهم غادي نتسناو وخاص دائما الاحترام القوانين. وتكلم كذلك على الجلبه ديال روسيا السبوتنيك 5، قال لهم خاصنا نعرفوا بلا انه واش هذه الجلبه مزيانه ولا لا. ونذكركم انه يا اخوان سبالانساني في روما دار عليها واحد البحث هذه واحد الاسبوع وقرر بلا انه ديك الجلبه سالمه وامنه. لكن المشكل اللي كاين هنا يا اخوان هو انه خاصها ترخص اولا من الوكاله ديال الادويه ديال الاتحاد الاوروبي، وكذلك من الوكاله ديال الادويه ديال ايطاليا. وهذا الشيء اللي صعب يا اخوان، حيت هنايا واخا حنا في ازمه صحيه البوليتيك والدبلوماسيه والبروباغندا يا اخوان دائما لاعبه الدور ديالها الرئيسي، حيت الاتحاد الاوروبي ما غيرضاش انه يمشي يجلب واحد الجلبه روسيه ولا صينيه. بطبيعه الحال يا اخوان هذا راه مشكل كبير حتى هو، واخا دابا حاليا راه كاين واحد الضغط كبير على جميع الدول باش انها تعطي الرخصه للجلبه ديال روسيا لسردينيا. وعلى حسب ما قال في الراديو يا اخوان الرئيس ديال الجهه ديال سردينيا قال لهم ابتداء من الاثنين القادم اللي غيجي لسردينيا غنوليو ناخذوا ليه واحد شويه ديال الوقت ديالو 10 دقائق 20 دقيقه باش نولي نديروا ليه التحليله السريعه في الميناء. بطبيعه الحال يا اخوان قال لهم اللي نيجاتيفو راه غيدوز واللي بوزيتيفو راه غادي نديروا مع الاجراءات اللازمه، يعني غيمشي ربما يمشي للسبيطار، ربما للوطيل، ربما يلزموه انه يدير الحجر الصحي. لذلك يا اخوان هذا راه كيبقى قرار ديال سردينيا باش تحفظ راسها وتحمي راسها من السلاله البريطانيه، ومن حقهم صراحه. في هذه الفقره يا اخوان غنطرقوا لهذا المقال المفصل لنشر الكوريير ديال السيرا واللي كيتكلم على الديكريتو سوستانيو، مرسوم الاعانات الجديد اللي الحكومه الايطاليه كتوجد فيه. بطبيعه الحال كان شاطنهم الدي بي تشي ام سيناه البارح دراغي يا اخوان وما عطاناش حتى وقت باش يشرحوا لينا، صيفط الوزير ديال الصحه وكذلك الوزيره ديال الجهات. وبطبيعه الحال يا اخوان فهذا المرسوم اللي غادي نتكلم لكم عليه دابا راه كيتكلموا غير على لابوتسا المشروع ديال المرسوم، يعني ما كيتكلموش على شي حاجه اللي هي رسميه. وكيقولوا بلا انه هادشي اللي كيقول كوريا ديال السيره بلا انه في هاد 7 ايام ولا 10 ايام الماجيه الوزراء غيجلسوا بعضياتهم، الاحزاب غيجلسوا بعضياتهم يا اخوان باش يتناقشوا ويحاولوا انهم يلقاو واحد الاتفاق تام فيما يخص القانون ديال الاعانات. بطبيعه الحال حنا غنمشيو نشوفوا هاد النقط يا اخوان اللي هي 11 نقطه سريعا وباش ما نتعطلوش بزاف. هو انه في هذيك 34 مليار ديال الاورو اللي حطوا باش يديروا هذا القانون يا اخوان راه كاين واحد 2 المليار اللي خاصه غير بالجلبه وبشراء الادويه للناس اللي مريضه، حيت من غير الجلبه كاين الناس اللي كتمرض وخاصها الدواء حتى هما عندهم نفقات غيحطوا لهم واحد 2 المليار يا اخوان للجلبه، الترونسبور ديالها، العمليه ديال التلقيح كامله يا اخوان والحمله ديال التلقيح. وبطبيعه الحال كيتكلموا على انه في المرحله الاولى غيكونوا الاطباء ديال العائلات كيعاونوا وكيعطيو الجلبه للناس، وفي المرحله الثانيه يا اخوان ملي غتكثر الجلبه بزاف وداك الشيء غيوليو يعطيوها كذلك حتى الفارماشيستي، يعني الناس اللي في الفارماسيان. من غير
هذا يا اخوان، وهذه راه نقطه مهمه، على حساب ما كيكتب الكورير ديال راسي يا اخوان، وهذا الشيء راه كيكتبوا كما يلي: سيلاجي نيل دوكومينتو، يعني كيقول لك قال لك قرينا في الوثيقه، والوثيقه هي لا بوتسا، يعني المشروع ديال مرسوم الاعانات. قال لك قراو بلا انه الشركه اللي غتولي تعطي الاعانات من هنا للقدام ما بقاتش لا الجنسيه ديال الانتراتي، غيديروا واحد المنصه جديده، منصه اللي غتحكم فيها الصوت جاي. هاد الصوت جاي مشيت قلبت عليه اخوان، لقيتها بلا انه واحد الشركه ديال الدوله اللي كيتحكم فيها وزاره الاقتصاد. لذلك هاد الشركه غدير واحد المنصه عن طريق الانترنت، وهذيك المنصه هي اللي غتولي تعطي الاعانات للناس. هاد المنصه الوقت اللي خاصه باش تكون يا اخوان وباش تولي مزيانه، خاصها على الاقل واحد 30 يوم باش يقادوها، ومن بعد مني غتكون في هذيك 30 يوم عندها 10 ايام باش تبدا تعطي اول اعانات، وخاصها تسالي جميع الاعانات، يعني الفوندو بيردوس اللي غتعطي لاوتونومو بروفيسيونيستا بارتيتا ايفا ليمبريزا، غيعطيهم يا اخوان من هنا 30 ابريل. وكيف ما كتشوفوا معايا يا اخوان، راه ما كاينش شي حاجه اللي غادي تجي غدا مثلا، يعني فيما يخص الاعانات للشركات وداك الشيء راه باقي معطلين. حاجه اخرى اللي مهمه كذلك فيما يخص اعانات للشركات ليمبريزي، هو انه كيتكلموا على الشركات اللي غتستافد راهم 2 مليون و700 الف اتيفيتا، شركه امبريزا بروفيسيونيستي اوتونومي اللي عندهم المداخل السنويه ديالهم ما فايتاش واحد 5 مليون ديال الاورو. وبطبيعه الحال اللي خاصهم كيف ما قلنا سابقا يا اخوان تكون عندهم واحد الخساره ديال 33% الى قارنا 2019 ب 2020، في حين انه غيتحيدوا وغيتمحاو الكوديشي اتيكو، هذوك الكودات ديال القطاعات. اي بارتي ايفا عنده واحد كوديشي اتيكو، اي شركه عنده واحد كوديشي اتيكو ديالها، غيحيدوا هاد الكودات يا اخوان وغيوليو يعطيو الاعانات على حساب واش عندك شي خساره ولا ما عندكش شي خساره، هكا باش كل شيء يستافد. حيت بطبيعه الحال الخطا اللي كان كيوقع قبل يا اخوان هو انه مثلا البيران كانوا كياخذوا الاعانات، والشركه اللي كتبيع المشروبات، كتبيع مثلا المناضات، تبيع المشروبات على شتى انواعها، ما كانتش كتاخذ الاعانات. ومع ذلك هما كانوا كيخدموا مع البيران والريستورات، الريستورات والبيران سدوا، هما ما بقاوش كيخدموا، وفي نفس الوقت ما عندهمش الحق في الاعانات حيت الكوديشي اتيكو ديالهم ما كانش. لذلك دابا غيوليو يستافدوا جميع الناس على حساب الخساره اللي كانت عندهم. بطبيعه الحال يا اخوان غيكونوا مقسمين على 4 ليفاشي، 4 يعني المراحل و4 درجات. الدرجه الاولى هي اللي غتستافد اكثر، هما الناس اللي عندهم المداخيل اقل من 100 مليون في السنه. هاد الناس يا اخوان غياخذوا 30% ديال الاعانات، يعني ديال الضرر اللي ربما كان عندهم غترجع لهم الدوله 30%. غترجع الناس اللي عندهم ما بين 100 و400 حتى ل 25%، والناس اللي عندهم ما بين 400 ومليون ديال الاورو حتى ل 20%، والناس اللي عندهم اكثر من مليون ديال الاورو حتى ل 5 المليون راه غياخذوا 15%، لحد اقصى ديال 150 الف اورو كيف ما قلنا سابقا. هذا الشيء اخوان بطبيعه الحال راه كيف ما قلنا غادي يحاولوا انهم يديروه من بعد ما القانون يخرج ودير هذيك المنصه، من بعد 10 ايام غتبدا تعطي في الاعانات لحد اقصى ديال 30 ابريل. كذلك هنا راه كاين تغيير كبير يا اخوان فيما يخص الكاسه انتيغراسيوني، ما غتبقاش كيف ما كانت الحكومه السابقه كتقول لك غنعطي 6 سيمانات على 6 سيمانات زيد 4 سيمانات. هما قال لك شوف الكاسه انتيغراسيوني غتبقى ل 2021 كامله. وبطبيعه الحال التساؤل ديال بزاف الناس اللي عندها البارتيتا ايفا، الكوريير راسل تيقول لك نعم البارتيتا ايفا حتى هما راهم داخلين في هذوك الناس اللي يعني ضروا، وحتى هما غيستافدوا من بين هذوك 2 مليون و700 الف شركه بروفيسيونيستي اللي عندهم المداخل ديالهم السنويه اقل من 5 مليون. لذلك حتى الجروب ديال البارتيتا ايفا راه داخل في الاعانات. كذلك هنا يا اخوان كيتكلم على واحد 600 مليون ديال الاورو، 600 مليار مغربيه اللي غادي تعطى للقطاع ديال السفن. وكذلك كيتكلموا على اعانات خاصه الناس اللي عندهم يعني منصات ديال التزلج يا اخوان، والناس اللي عندهم القطاع ديال السياحه الشتويه اللي نقدروا نقولوا هذوك الناس اللي كيمشيو للجبال وداك الشيء، حيت بطبيعه الحال هذا العام ما خدموش بمره، سدوا لهم كل شيء، لذلك غيكون عندهم واحد الاعانات خاصه. ومن بين الاشياء يا اخوان وهنايا راه بطبيعه الحال كنت سائل علاش كيتعطلوا، حيت بطبيعه الحال من نهار 1 في شهر 3 بدات ايكويطاليا كتصيفط في لي كارتيلي زاتوريالي، يعني البراوات كتصيفطهم الناس اللي كتسالم شي حاجه. كيف ما قلنا كاينه 50 مليون برا، وهي قالت لهم انا غادي نقسم هذيك 50 مليون برا على عامين، يعني ماشي غنصيفطهم كلهم في دقه، يعني على عامين. راه كاين اللي غتوصلوا دابا، كاين اللي غتوصلوا من هنا لواحد العام ونص، كاين اللي من هنا العام، من هنا شهر. لذلك في القانون الجاي ربما غياخذوا قرار جديد يا اخوان باش انهم يبلوكيهم حتى ل 30 ابريل. ومن بعد كذلك كاين الروتاماسيون، الناس اللي كانت كتخلص في الكارتيل اللي ديال الروتاماسيون القدام، يعني اللي مشاركه في الروتاماسيون القديمه، ممكن انهم حتى هما يحبسوا لهم الخلاص حتى ل 30 ابريل. في حين انه راه كاينه كيف ما قلت لكم الروتاماسيون اللي غيديروا وستال دو سترالشو اللي غيديروا جديد في القانون الماجي. بطبيعه الحال يا اخوان هنا الكوريير ديال سيراكي قلنا بلا انه هذا القانون يخص لي كارتيل لي زاتوريالي اللي من 2000 حتى 2015. هذا الشيء مغير بزاف على داك الشيء اللي كنا قراينا الاسبوع اللي فات. الاسبوع اللي فات ايطاليا اوجي كانت قالت لنا بلا انه الامر يتعلق بلي كارتيل اللي من وراء 2015، والكوريير ديال سيراكي قلنا العكس.
يعني من 2000 حتى 2015 لي كارتيل اللي من بعد 2015 ما داخلينش. لذلك يا اخوان هذا الشيء علاش كنقول لكم من الاحسن الواحد يشوف الرسمي، ولكن انا متفاهم بانهم بزاف الناس باغا تعرف على الاقل شنو كيدور، لذلك داك الشيء علاش كنشرحه. وكل شيء خاصنا ناخذوه يعني باحتياط، يعني ما نقولوش هذه الحاجه راه 100% غتكون هنا. يخرج القانون ان شاء الله وديك الساعه راه غادي يكون فيه هضره كثيره. فيما يخص النقطه رقم 9 يا اخوان واللي كتخص يعني الستوب ديال ليشينسيامينتو، البلوك ديال ليشينسيامينتي اللي كيتعلق بطبيعه الحال غيبقى وغيتمدد حتى ل 30 في شهر 6، يعني يقول حتى شهر 7. وهذه القضيه يا اخوان راه كيف ما كيكتب لينا هنايا الكورير ديال سيرا قال لك في لابوتسا في المشروع اللي قراوه الناس ديال الكورير ديال سيرا كاينين احتمالات اخرى اللي هي ما تذكراتش، ولكن انا عاقل يا اخوان على الوزير ديال الشغل وديال العمل كان تكلم على بعض الاقتراحات. قال لك حنايا مثلا الشركات اللي هما القطاع ديالهم ما عرفش واحد الضرر وواحد الخساره كبيره، فهذوك القطاعات يمكن لينا اننا نحيدوا لهم بلوكو ديال ليشينسيامينتي ونخليو البلوكو غير الشركات اللي تضررت بزاف. لذلك يا اخوان غادي نشوفوا شنو غيديروا، واخا السينديكاتي تيقول لهم لا، الا كانت هذوك الشركات ما تضروش، الا ما تضروش راه ما غيخرجوش بنادم. لذلك علاش غتحيدوا لهم البلوك؟ خاصكم تخليو البلوك على جميع الناس باش حتى اللي ما تضررش، حيت اصلا اللي ما تضررش ما عندوش يخرج، والسينديكاتو هنا راه عنده الحق يا اخوان. يعني هذه النقطه راه مهمه للغايه، وغنشوفوا شنو غيديروا، حيت هنا بطبيعه الحال يا اخوان راه ما كيتلاقاوش غير بيناتهم هما والوزراء والاحزاب، راه كاين حتى السينديكات اللي عندهم القوه ديالهم وعندهم الضغط ديالهم. وهنا بطبيعه الحال يا اخوان غنتكلموا على العطله للاباء، اللي يعني احنا عارفين بان المدارس دابا غيبداو يسدوا في عده مناطق، وهذا الاغلاق ديال المدارس كيخلي انه بزاف الوالدين اللي خدامين بجوج عندهم مشاكل شكون غيشد لهم ولادهم. لذلك غيوليو اعانات من غير انه غيولي عندهم عطلات ديال الخدمه ياخذوها من الخدمه اللي كتخلص لهم الدوله 50%. ناهيك على انه هذا الكونت جادو يا اخوان غيعطيو حتى للبارتي ايفا. وكيف ما قالت الوزيره يا اخوان ديال الجهات راه كاين واحد 200 مليار مغربيه اللي تحطات باش تعاون الناس اللي عندهم الابناء ديالهم غيجلسوا من المدارس، حيت دابا المدارس غيوليو يسدوا حتى في المنطقه الصفراء البرتقاليه والحمراء الا كانت واحد الحاله الوبائيه اللي صعيبه. لذلك يا اخوان حتى الناس ديال بارتي ايفا اللي الاب والام خدامين بطبيعه الحال، ماشي غير الاب خدام ولا شي حاجه، لا، خاص يكون الاب والام خدامين وما عندهمش لمن يخليو ولادهم. وحاجه مهمه يا اخوان حتى هذاك البونص ديال بيبي سيتر اللي بزاف الناس ما فاهماش مزيان، هذاك البونص ديال بيبي سيتر هو فاش كيكون الاب خدام والام خدامه ما عندهمش اللي يشد لهم الابن ديالهم، تجي واحد السيده تشدوا لهم والدوله كتعاونهم بواحد 600 اورو ولا شي حاجه بحال هكا باش يخلصوا ديك السيده اللي قابلت لهم الولد ديالهم. لذلك هذاك البونص ديال بيبي سيتر راه ماشي تاخذه وانت جالس في المنزل، يعني بحيث المره اللي فاتت وفي شهر 5 اللي داز كانوا بزاف ديال العيالات كيسولوا عليه، راه غير الناس اللي خدامه يا اخوان هذاك. بهذا كنكونوا سالينا جميع النقاط. وحاجه اخرى اللي مهمه يا اخوان الناس اللي كتسول على الراديسيو ديال ليمرجانس، بطبيعه الحال يا اخوان اللي نقدر نقول لكم الحدود الساعه هو انه نونسيا كاتالفو اللي كانت الوزيره ديال الشغل السابقه في الكونتي دوي يعني في الحكومه اللي دازت كانت قالت بلا انه احنا راه حطينا الفلوس حتى من اجل الراديسيو ديال ليمرجانس اللي بطبيعه الحال يا اخوان داخلا في هذيك الميزانيه ديال 34 مليار اللي تحطات. السؤال اللي هنا كاين يا اخوان حيت الحكومه سقطات وجات في بلاصه حكومه جديده، واش حتى دراغي غيدير نفس الشيء وغيخلي الراديسيو ديال ليمرجانسا؟ بطبيعه الحال حتى شي واحد ما يقدر يقول لكم لا لا، واخا هو من العقل الواحد الى عقلانيا تيقول بلا انه راه كاين واحد الازمه مازال الناس مكرفسين، ربما واحد النسبه كبيره غادي يكون، ولكن الحدود الساعه يا اخوان راه ما كاين حتى شي تصريب وما كاين حتى شي خبر يروج حول هذا القانون. لذلك يا اخوان هذا كل ما يخص القانون ديال الاعانات الجديد اللي كتوجد فيه الحكومه الجديده. نتسنى واحد السيمانه، واخا هما كل نهار تيقول لك السيمانه الجايه غنحيدوه السيمانه الجايه غنديروه، اليوم اكتشفنا انه مازال ما صايبوش المنصه. الله يدير الشتاء وديال الخير. في هذه الفقره يا اخوان غنتكلموا على الكاش باك واللوطريه ديال لي سكونتريني، القرعه ديال السكونترينوات. وبطبيعه الحال حاجه اللي مهمه واللي اكدت عليها نائبه الوزير ديال الاقتصاد اليوم في الراديو اخوان في راديو 24 اللي سمعت ليها كاستيلي قالت بلا انه الحكومه الحاليه ما عندهاش النيه انها تحيد الكاش باك، حيت بطبيعه الحال جميع الصحف وحتى الاحزاب يا اخوان دايره ضغط على انه باش هذا الكاش باك يتحيد. والحاجه اللي مهمه الى الكاش باك غيبقى، الحاجه اللي هي مؤكده 100% هو انه السوبر كاش باك الا ما تحيدش راه 100% غيطرى عليه تغيير. وما بين الاشياء اللي غتوقع يا اخوان هو انه لا كاستيلي قالت انه الحكومه الحاليه ما عندهاش النيه انها تحيد الكاش باك، وبلا انه عارفه بلا انه الفلوس اللي تحطت ليه راها كثيره بزاف،
كنتكلموا على 4 المليار يا اخوان ديال الاورو، يعني اكثر من 4000 مليار مغربيه. هذه القيمه ماليه كبيره الحكومه الايطاليه ديال كونتي كانت دارتها اولا باش دير محاربه التهرب الضريبي، وكذلك تعود الناس انهم يوليو يخلصوا بلا كارت، حيت بطبيعه الحال هذا القانون فيه غير عام ونص يا اخوان، ومن بعد ما نظنش انه غيعاودوا يجدوه. وهذا الشيء في هذا العام ونص كيقولوا على الله الناس يعني تولي معوده انها تخلص بلا كارت وما تبقاش تستعمل الفلوس كاش. لذلك هذا الكاشباك يا اخوان راه مزيان من واحد الناحيه. في الناحيه الثانيه كاين السوبر كاشباك اللي كاين بزاف ديال الفوربيتي اللي وصلوا انهم يخلصوا البيانو ديال الطوموبيل ب 150 وخلاص، باش يطلعوا في الكلاس سيفيكا ويطلعوا في الترتيب ديال 100,000 شخص الاول اللي غيستافدوا من 1500 اورو. حاجه اخرى يا اخوان واللي قالتها ماريا غويرا اللي هي بطبيعه الحال السوتو سيكريتاريا ديال وزير الاقتصاد، قالت لهم بلا انه حاليا راه كاين واحد التتبع من باغوبا يا اخوان، هي ديك الشركه ديال لابليكاسيوني ايو اللي كتدخلوا ليها باش ديروا الكاشباك، وكاين واحد العمليه ديال التتبع باش يشوفوا الخلاصات اللي كتجي خصوصا مع هاد البنزيناي. الا كانوا شي ناس كيديروا دوك القوالب باش يخلصوا بزاف المرات، يعني باش يدير 20 اورو كيخلص 10 المرات ولا 20 مره، غادي دار واحد الرابور وغيدار واحد التقرير، وعلى حسب هذاك التقرير يا اخوان الوزاره والحكومه الايطاليه غدير قوانين اخرى باش تحارب هاد الناس اللي كدير فيها مطوره بزاف. لذلك يا اخوان حاجه اخرى اللي مهمه، راه حتى الغوارديا دي فينانسا طالبت من الحكومه الايطاليه انه تاخذ قرارات باش يعني يكون هاد الكاشباك عنده فعاليه اكثر. وحتى لا ليغا نورد والحزب ديال فورسا ايطاليا ديال سيلفيو برلوسكوني راه كيطالبوا باش انه يتحيد داك الكاشباك، حيت ما عندوش يعني شي تاثير على محاربه التهرب الضريبي. ناهيك على انه الصحيفه ديال ايطاليا اوجي اخوان كتكلم على انه التيزورو والبالازو كيجي المقر ديال الحكومه الايطاليه كيحاولوا انهم يدارسوا الاحتمال ديال انهم يبلوكيو السوبر كاشباك، او على الاقل انه يخليوه ل 2021 كامل ومن بعد يحيدوه. ولا حيدوه في السنه القادمه يا اخوان راه غيكونوا على الاقل وفروا واحد 3 المليار ديال الاورو اللي هي قيمه ماليه كبيره بزاف. بطبيعه الحال يا اخوان غنتكلموا دابا على القرعه ديال السكونترينوات واللي صراحه راها ديجا منطلقه، والقرعه القادمه راه غتكون في هذا الشهر يا اخوان. كنتكلموا على انه الحدود الساعه المواطنين اللي مشاركين في القرعه ديال السكونترينوات راهم 4 المليون يا اخوان ديال المواطنين. حدود الساعه التيكيات والبيات اللي مشاركين راهم 16 مليون و900 الف. لذلك النسبه باش انه الواحد يربح ما بين 17 مليون تيكي راه النسبه ضئيله ولكن كاينه، في حين انه لي كاسي ديال السكونترينوات اللي هما يا اكتيف باش يشاركوا في هذه القرعه ديال السكونترينوات راهم 1.5 مليون يا اخوان، وغير 300 الف شخص منهم هما اللي صيفطوا يعني الدوماندا والطلب باش يشاركوا في القرعه. حيت بطبيعه الحال كاينه القرعه ديال الناس المواطنين وكاينه القرعه ديال اصحاب المحلات التجاريه، لذلك راه كل شيء يمكن ليه انه يشارك. والحدود الساعه راه الناس اللي مشاركه في هذه القرعه راها قليله. فيما يخص الحمله ديال التلقيح في ايطاليا يا اخوان، الحدود الساعه ايطاليا راه جلبت 4 مليون و700 الف شخص، يعني حوالي 5 مليون، ناهيك على انه كاينه 1.5 مليون ديال الناس اللي خدات الجرعه الاولى والجرعه الثانيه. غادا مزيان ولكن داك الشيء غادي معطل بزاف. في حين انه الحاله الوبائيه فهي كالاتي: اليوم كنسجلوا اكثر من 20 الف حاله اصابه، 20,884. الناس اللي توفوا اليوم راهم 347. فيما يخص الناس اللي توفوا اجماليا في ايطاليا راهم 98,635. الناس اللي تشافوا اليوم راهم 14,000، والعدد الاجمالي اللي مازال كيتلقى العلاج ومازال بوزيتيف راهم 437,000، اي بزياده 6,000 شخص مقارنه بالامس. وهذا العدد راه غادي وكيزيد ب6000 يوميا يا اخوان. في حين انه العدد ديال التحاليل راه التحاليل عدد قياسي جديد، كنتكلموا على 358,000 تحليله اللي دارت البارح، كانوا 335,000. وفيما يخص التحاليل الكلاسيكيه راه 192,000 اللي هو رقم ممتاز للغايه. فيما يخص البارح كانوا 154. النسبه يا اخوان راه كترتفع شويه. الى البارح كنا كنلقاو 5 الناس بوزيتيف في كل 100 تحليله كنديروا، اليوم كنلقاو 5، ولكن الاكثريه والاغلبيه ديال المرات كنلقاو 6 الناس بوزيتيف في كل 100 تحليله كنديروا. الناس في الانعاش كيتزادوا اليوم للاسف برقم كبير بزاف يا اخوان، زائد 84 شخص. العدد الاجمالي كيوصل ل 2411. الناس اللي في المستشفيات راهم 193 زياده مقارنه بالامس، والعدد راه كيوصل 19,763. توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالاتي: لومبارديا 4,590، الفانيتو 1,272، كامبانيا 2,635، ليميليا رومانيا 2,456، البيمونتي 1,537، لاتسيو 1,520، توسكانا 1163، سيشيليا 539، بوليا 1261، ليغوريا 368، فريولي فينيزيا جوليا 693، ليماركي 759، لابروتسو 573،
بولتسانو 280، لومبريا 300، ساردينيا 100، كالابريا 230، ترينتو 357، البازيليكاتا 124، الموليزي 16، والفالي داوستا 9 الحالات. فيما يخص المغربي اخوان، الناس اللي استفدت من اللقاح الحدود الساعه راهم 3 مليون و745 الف شخص، يعني قراب ل 4 المليون. فيما يخص الناس اللي استفدت من الجرعه الاولى والجرعه الثانيه راهم 360 الف. الى لاحظتوا بلا انه ايطاليا فايت المغرب في الجلبه، ولكن الى جينا نشوفوا راه المغرب في غير 30 ولا 35 مليون نسمه، ايطاليا فيها 60 مليون، يعني قراب شويه، ولكن راه هما عندهم الدوبل ديال الساكنه ديال المغرب. لذلك يا اخوان الناس اللي لقاهم بوزيتيف اليوم راهم 594، حوالي 600 شخص. العدد ديال الناس اللي تم الاستبعاد ديالهم راهم 10654، والناس اللي تشافوا اليوم راهم 557، والناس اللي توفاو راهم 8 الاشخاص الله يرحمهم. العدد الاجمالي ديال الناس اللي مازال كتلقى العلاج راهم 5675. توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالاتي: الدار البيضاء سطات 291، بلي ملال خنيفره 108، الرباط سلا قنيطره 44، مراكش اسفي 42، طنجه تطوان الحسيمه 29، الشرق 26، سوس ماسه 18، درعا فيلال 13، فاس مكناس 12، العيون الساقيه الحمراء 7، الداخله واد الذهب 4، والقولمي مواد نون ما فيها حتى شي حاله. بهذا يا اخوان كون وصلنا لاخر الحلقه، تهلاو في ريوسكم والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.